نحن في يد إسرائيل كالميت في يد مغسله. قال لك ايه يا احمد مطر؟ الناس 3 أموات في أوطاني، الناس 3 أموات في أوطاني، والميت معناه قتيل. قسم يقتله أصحاب الفيل، والثاني تقتله إسرائيل، والثالث تقتله عربائيل. وهي بلاد تمتد من الكعبة حتى النيل. والله اشتقنا للموت بلا تنكيل، والله اشتقنا واشتقنا ثم اشتقنا. انقذنا يا عزرائيل. الله خير.